سلام البنات، كديرين؟ اش اخباركم؟ كدير مع صحه؟ تنتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير صحه جيده. تنشكر كاع البنات اللي تيشجعوني، شكرا لكم على التشجيع. واللي شاف هذا الفيديو تنتمنى يخلي لنا شي لايك او اشتراك، تشاركوا معنا في القناه، وشكرا لكم. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفه زوينه ديال الكحبه، واللي ضربوا البرد بحال هكا. عرفتوا هاد الايام وجا هاد الريح بزاف الناس ضربهم البرد وتتبقى هذيك الكحبه سواء الوليدات الصغار ولا الكبار. وصفه زوينه جربتها وقلت نشاركها مع البنات. الشريحه، عيش ريحه وزيت البلديه والثومه. وصفه زوينه في الصراحه وتنفعكم نتوما ووليداتكم. ايوا تابعوا الفيديو حتى الاخر، شوفوا المقادير، تنتمنى تجربوه تنفعكم هذه الوصفه. هنا عندي ديروا نص كيلو ولا رابعه، المهم الكميه اللي عندكم ديال الشريحه. مع الثومه من الاحسن تكون هذيك الثومه الحمراء، الثومه البلديه. الشريحه تنحيد لها داك الرويس اللي تيكون فيها داك اللي قاصح صافي، وديروها في شي كاسرونه. الثومه درت شي 4 الريوس بحال هكا مكركبين. تنقيوهم صافي وتندير في واحد الكاسرونه، وغندير عليها كاس ديال الماء ديال العنبه، كاس بالقياس. هو فاش غيطيب لينا هاد الشريحه صافي ونديها فوق البوطه تكون ما تكونش مهيله بزاف، المهم تكون متوسطه شويه، حيت هاد الشريحه دغيا تطيب وباش ينشف لينا هذاك الماء ما يبقاش. صافي هي طابت الشريحه دغيا تطيب 5 دقائق تقريبا، صافي تتوجد لكم هاد الوصفه وينشف منها. ولا كان هذاك الماء باقي تخليو تجهدوا الوطه ينشف هذاك الماء، ما يبقاش بقى غير الشريحه والثومه. صافي هي طابت والثومه حتى هي طابت. نخليها تبرد واحد شوي، ما تخليوهاش تبرد، طحنوها وهي دافيه باش تجي معلكه وتطحن لكم مزيان. صافي هنا درتها في هذا الطحان كما قلت لكم، طحنوها هي باقه دافيه. غندير عليها كاس ديال الزيت البلديه، هي اللي غنطحن بها هاد الشريحه. عرفتو زوينه وياكلوها حتى الوليدات، تجي بحال المربى، ما تجيش فيها كاع نهائيا ريحه الثومه. بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش الثومه راه ما تتبقاش فيها كاع ريحه الثومه، تجي بحال المربى ديال الشريحه زوينه. صافي هنا غنطحنها. هاد الوصفه كنت درتها في الفيديو اللي قبل، ولكن هذاك كان مع واحد الروتين وجات في الاخر، ولكن قلت من الاحسن نديرها بوحدها باش الناس اللي دخل يشوف ديريكت هاد الوصفه هذه. صافي انا طحنتها، درت الكميه في القرعه وكميه خليتها انا باش نوريها لكم تشوفوها كيفاش جات. تجي زوينه بحال المربى، تجي معلكه وزوينه. صافي ويبغيوها حتى الوليدات الصغار. ديروها في شي قريعه ديال الدجاج، القريعه تعقموها، تغسلوها بالماء طيب وتنشفوها مزيان. صافي انا درتها في هذه القريعه هذه، شوفوا كي جات. صافي تاكلوا معلقه في الصباح قبل ما تفطروا ومعلقه في العشيه. ايوا صافي تسدوا هاد القريعه مزيان، ديروها في بلاكار. ايوا تعطيوها لي تاكلوها منها نتوما وتعطيها للوليدات الصغار. كيف ما شفتوا ما فيهاش شي مكونات، كلشي باين، يعني تصلح حتى للوليدات الصغار. تنتمنى تجربوا هاد الوصفه وتنفعكم. شكرا لكم، ما تنسونيش من اللايك والاشتراك في القناه، والى فيديو قادم بحول الله.